احبكم انا حيل. شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلاكين؟ اي والله مشتاقين، شكو ماكو. شوف هسه احنا طالعين بطريق، راح نشوفكم، استمتعوا معانا بالطريق. راح اشوفكم خط السريع، كم الخط السريع مال المدينة احنا ساكنين بيها، او خط سريع كندا. فاستمتعوا ويانا بالرحلة شوية. الجو حلو جميل اليوم، الشمس طالعة، دافي. عندنا الخط السريع يكون ثلاث خطوط ومرات اربع خطوط حسب المكان. هذا الخط هسه هذا يعتبر صغير، ثلاث خطوط، اكو حتى مرات خمس خطوط حسب المكان رايح. احنا هذا نعتبر داخل المدينه، مو شلون نقول الدولي نقدر نسميه. شوفوا هذا يا علم، شوفوا هنا عم تعرفون الناس تدعم منو وانتم حكموا. حتى اذا ما يقدر يدعم بمسيره او كلام، يقدر بس يحط هاي القطعة على السياره. فقولوا انتم هذا العلم اللي حاطه ورا السيارة شنو يا علم اي دولة؟ شوف هاي منطقة جولف، هنا الناس تلعب جولف تجي، والخضار بدا يخضر المكان، يعني ثم فترة الشتاء احنا. شوف هذا داخل المدينة يعتبر شارع عادي، شارع بسيط. شوف خطين، وهذاك الخط اللي يعتبر يعني مثل الجزر الوسطي، ما حد يقدر يعبره. شوف احترام القانون ايش قد حلو، والسلاسة بالطريق والهدوء. ناس سرعة 50. هذا يعتبر الطريق يعني مزدحم اليوم، لا شيء، لكن بطبيعة الحال انه الازدحام يكون اكثر من هيجي بايام العمل، يعني بداية العمل، خصوصا هذا احنا اللي خارج المدينة اصلا. يعني تورونتو مدينة جدا كبيرة، فنعتبر احنا هسه بدينا نخرج من يعني احنا هسه الطريق نخرج من المدينة، لكن من تروح تدخل للمدينة وين ساكنين ازدحام طويل وصعب. فهذا الشيء المتعب هنا بالمدن العملاقة او اللي يسموها mega city، دائما ازدحام وتتعب. فافضل تكون ساكن وين تشتغل او قريب، يعني حتى ما تاخذ مواصلات. شوفوا مو قلت لكم اكو خط سريع يصير اكثر من خط، يصير 1 2 3 4 5 6، هذا حتى 6 خطوط، اكو 6 خطوط، اكو 5 خطوط. خلنا هسه اطلع على هاي المنشأة واشوفكم. 1 2 3 4 5 6 7، حتى 7 صارت. هاي مقبرة، شوفون شلون منظمة سريع ايش قد حلو، بس بنفسك تمشي سريع، بس لازم تلتزم بالسرعة والقانون، لأن اكو كاميرات إذا وقفوك غرامة، حتى يقدرون يسحبون لك الجاز ستوب. تشوفون هاي الأشجار هذه كليتها هسه لين خريف، بس خريف ويعتبر ربيع، ربيع ايه يعني راح يجي الصيف، فكلها راح تخضر. هنا نسبة الخضار جدا عالية، يعني أشجار بكل مكان، يعني دولة ثاني أكبر دولة بالعالم، فالتخضر شيء حلو، فالريحة الأكسجين طيبة، وهاي الألوان بعدين شوفوها جميلة جدا. هسه شوية لين بعدها ما مخضرة. شوفوا هذا السريع ايش كم خط بيه؟ 1 2 3 4 5 6، هذا 6. امشي ايش قد ما تريد، اذا اروح على الاخير اقدر امشي سرعة ايش قد ما اريد. اكو حتى خط عندنا تمشي بيه السيارة اللي بيها شخصين واكثر، مو شخص واحد، ما يصير شخص واحد، شخصين واكثر، وتقدر تمشي بمعدل ايش قد ما تريد، يعني مفتوح. وهاي البيوت، تصاميم البيوت هنا اغلبها بيوت، بينما تروح بداخل المدينة يعني ال downtown الجوا من المركز اللي احنا وين ساكنين، هناك كلها عماير، يعني اغلب البيوت غالبيها عماير، اغلب الناس ساكنين بشقق. شوف هسه انا قاعد امشي معدل 150. Use the right two lanes to take exit 75 on Bathurst Street and River Bridge. شوف هاي الشوارع. زحام، فكلها الناس عايشه خارج المدينة ويجون للمدينة يشتغلون ويرجعون. هسه كلها رجوع، شوف كل الازدحام بالرجوع، بس اللي رايح داخل المدينة قليل. هذا السبب واحد يعيش داخل المدينة احسن له دا يشتغل داخل المدينه. شكرا. على الدعم. أحبكم. نحبكم حيل.